ترى يا ليت تجتهد اكثر وتسوون ايفال مبدع. انتبه على هايدي حبيبتي. مين مين حبيبتي؟ اكيد هايدي بعيوني ان شاء الله. فانز حنان الخضر. مرتضى نبغيوك بالزاف في المغرب، خليك مع حنونه وايهاب، غنوا لينا اغنيه مغربيه. اكيد اخوان اثنيناتهم. ثانك يو. لا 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 بس لبسينج لبسينج. تحياتي كل اهل المغرب العربي على راسك. نجود مرتضى تموتنا ضحك لما تقعد مع علي وهايدي، خليكم مع بعض مع بعض دايم، والكويت كلهم معاكم. علاوي غني لهايدي. علي ثانك يو. الكويت اكيد بقلبي اصلا. ثانك يو. غني لهايدي. انت علاو معاكم كلها معاكم. علاو غني لهايدي. علي لا هو علاو يعني هو بيحب علي، بيقول لك انت غني لهايدي. غني لهايدي. انت اللي غني لهايدي. انا غني لهايدي. غنونا خلاص. غني لا يسالوني تجاري. غنينا لك عيد. مو مهم مو مهم مو مهم تقول لي احب المشاعر، مو كلام نفس حس بالاهتمام. مو مهم تقول لي احبك، اثبت لي ما تتخلى عني وما تضيع بيوم مني. انت لو فعلا تحبني خلي نبضي يا قلبك. ثانك يو هند. مرتضى لا تبقى حزين دائما، كل الشعب العراقي والعربي يتابعك، ننتظر منك كل جديد. قول احبك هوايه. جوجو بصوت عالي. جوجو احبك هوايه حبيب قلبي. هند يا ابن العراق انا من المغرب، احب صوتك وعفويتك، غني لي مع علي وايهاب عراقي، نحبكم بزاف، اطيب ناس، سلامي النوسي. ثانك يو. اهل المغرب على راسي. تحياتي. علي وايهاب غنوا عراقي. على مودك انت وين؟ بس هاي بصمتك. على مودك انت وبس، صرت النقول بس، على مود عيونك باقي، افرح من كل عواقي، بعدك نفس. على مودك انت وبس، بعدك نفس، على مودك انت وبس. ولدي العراق الطيب، ولدي العراق الطيب، لو تعرف ايش حال نحبوك في الجزائر، انت انسان رائع وصوتك دمار شامل، سلام لحبيبتي ساهو وغنوا. ثانك يو فيري ماتش. هلا راسي ساهو. ساميه. انت ساهو؟ عبالي انت عبالي مين هو ساهو؟ هو مش ساهو. فين الهيل؟ ساهو شو لا غني في الجزائر على مدار الجزائر. غني عراقي؟ موجوع قلبي والتعبية من نبار روحي ينكسر قلبي علي. محمد الزهراني. مرتضى يا صاحب اخف جنب الاكاديميه، حلوه جلساتك مع علي بالحديقه، ركزوا بالايفال وسلامي لعلي وهايدي. ما رحتش بيسلم عليها برضه؟
جوليان ما اعرف عمار مرتضى نحبك هواي ولا تسرع بالغناء كل الشعب العراقي وياك وسلامي على علي وغني لي موال العراقي حبيبي تحياتي لك قالوا تسلم لا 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 شيء مرتضى قالوا تسلى عن المحبوب بدل ما هذا قال مرتضى او يا ما وين الصوت ده والله يا ابني ولا هو ولدي شقد حبهم نفس بالروح دفعت سنين عمري وكبرتهم جيني تلعب وياهم من يلعبون ساهم أصير وساختهم سارة تميمي مرتضى حبيبنا اهتم بنفسك والعراق كله فخور بيك بس حاول لا تسرع باختيار الأغاني وبس أعشقك يا زوجي المستقبلي ثانك يو سارة حبيبي فانز سوكا وبس سكينة تحياتنا سكينة يا جماعة مرتضى ملك الكوميديا طبعا ما اعرف هذا الموضوع جديد مرتضى ملك الكوميديا خليك دائما مع عباس هو بيحبك على فكره وبيحب دائما يهزر معاك غنوا لي سوا يا زميل انت انت لا غنيت كثير انا عايز اسمع منك ما غنينا موجود يلا عباس اوكي موجود قلبي موجود قلبي والتعبية من نبال روحي ينكسر قلبي علي تعبان وجهي وعيوني قهرتني دنيا شلت حال حالي وبحياتي كرهتني أسو رضاوي أرجوك انتبه للإيفال ونام من وقت لأن قاعد تتعب وانتبه على الحب علوش سلامته من الآه هذا الجو لا تصون علي حبيبي thank you في دلع في الموضوع ستارك كاد جمع أعرف الاسم طبعا مرحبا مرتضى كيف الحال أنا خديجة من البحرين وأحبك هواية ممكن تغني لي حبيبي هواية طولت وسلامي إلى علي وحنان حفظها الله الله يا بابا وسلم عليك يا بابا الله الله يا بابا وسلم عليك يا بابا سيدي منصور يا بابا ونجيك نزور يا بابا أشهد بالله يا بابا ما شفت سوى يا بابا جرح الحبيب يا بابا وعلاش صعيب Thank you very much. شيء عراقي غني شيء عراقي. عاشقة مرتضى وعلي. Thank you. مرتضى أنت أهضم إنسان بالكون. إبليز ركز في الإيفال عندك صوت في حزن والعراق. إبليز. حزن العراق وسلمني على علوش وهايدي وساهو وغني شيء. Thank you. أغني لك شيء. جلسات متعلمين. لا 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 أشوفك وين يا مهاجر قل لي بأي بلد صاير قل لي بأي بلد صاير أشوفك وين يا مهاجر فراقك مو سهل عندي ولا هي زمة وتعدي تعالوا طيب الخاطر
اشوفك وين يما. يلا خلاص. ثانك يو حبيبتي. مجنونة حنان. مجنونة حنان. شفت الكومنت بغيت غير نقول يا ابني العراق نحبك بزاف، المغرب ابليس قول الحنان ما تخلي ولا احد يتجاوز حدوده معها، وغني انت وياها شيء مغربي. ثانك يو فيري ماتش. لا تخلين اي واحد يتجاوز حدودها. اوكي خلاص خلاص، لا رفيال ولا غير انتين. لا كلهم بيت الاخوات كافي طلعت روحها. في حنان بيتجاوز حدوده اكيد، كلهم بيتجاوز حدوده. يلا غني شي مغربي، غني شي مغربي. ومن حبيبي منو قولوا لي وش جرالو، البارح كان يبغيني واليوم تغير حالو.